مقبلات السلمون مع السبانخ. مع السلمون والسبانخ. سلمون مدخن. عندي عجينة سلمون مدخن، سبانخ مفرومة، ثوم وبصل وسماء وكزبرة ناشفة، عصير ليمون، كريمة، جبنة كريمي، بهارات، كرفس، كرات، زعتر، لبن بيض على الوجه، حبة البركة، روزماري، طماطم شيري. لا لا هنلعب فيها لعبة حلوة، هنعمل حاجات حلوة جميلة جدا. وما تصدقوش المخرج لما اقول لكم مش هيعرف يعمل حاجة. لا هنعرف وهنعمل. ومش لك صالح حبة زيت زيتون، بصل وثوم مفروم، كرفس ليك ولا ليا، زعتر كده، نسيبهم براحتهم. عايزين نعمل شوية سبانخ حلوة وجميلة ورقيقة وكل حاجة حلوة بالصلاة على الحبيب. هنلاقي عجينة اهي، دي السبانخ بتاعتي مع الكريمة مع الجبنة مع السلمون حبيبي وابن حبيبي وحبيبي اللي حبيبي. قوم بقى ايه، يلا بينا يلا. الحبيب وعنيا وانا شايف ان دي مش وحشة. قوم بقى ايه، بسم الله الرحمن الرحيم، نخش بقى الاوفن وعليك موفو مود اهو.